الداخل سي رمضان تشوفوا ما تشربوا. بالك غادي ما يامنوش بلي كاينه في تموشنت. نحن الان في المراحل نتاع البنات، وهذه رانا في متوسطه عاد جديدة، عاد جديدة. وهذو المراحل تاع الفتيات. ما راكش تشوف في حاجة باللي ماشي كاع حالهم. ماشي كاع محلولين، oui ما يضيعوهمش، باش ما يضيعوهمش. حقا عجبتني، عندهم مراحل نقيين، نظافة الله يبارك. وكوش هذه من مقابله. هي روح رمضان.